السلام عليكم. بصي بقى، لو بتحبي طعم القهوة مع كريمة ناعمة بطعم مش طبيعي، ركزي معايا. الوصفة دي هتخليكي تحسي انك كانك بتاكلي افخم انواع جاتوه من محل حلويات شيك جدا بس من مطبخ. مستعدة نشوف الوصفة؟ يلا بينا نشوف عملناها ازاي. اول حاجة هنعمل خليط الكيك، عبارة عن دقيق، بيكنج باودر بيكوناته، بيض وفانيليا وسكر. هناخد البيض بتاعنا مع الفانيليا، هنحطه في العجين ومعاه السكر، وكمان هنحط معاه معلقه خل صغيره. ده بيخلي البيض هش قوي وفلافي جدا، وطبعا اللون كمان هيفتحها. هنضربهم كويس قوي لغايه ما ياكل القوام بتاعه هيبقى عامل ازاي. هناخد المكونات الجافه هننخلها مع بعض. شايفين تضاعف ازاي البيض وبقى لونه فاتح جدا؟ خلاص انا هوقف ضرب. هاخد بقى مقدار الدقيق ده بالملح، برشة الملح والبيكنج باودر وبيكربوناته. شايفين هنقلب بخف جدا بالمضرب بتاعي، يعني مش ضرب جامد، ومن تحت لفوق من غير ما ارفع المضرب. ده مهم جدا عشان ما يضيعليش الهواء اللي انا دخلته في البيض. وهقسم الدقيق حوالي ل3 ل4 مرات مع التقليب بخف جدا. في الاخر كده هتاكد بالاسباتلا ان مفيش اي حاجه في قاع البوله. هنحطها في صينيه مدهونه زيت، بس، او تحطيها على عوائق زبده. هنحطها في فرن 170 درجه او 75 لو الفرن بتاعك واطي، لمدة من 40 ل 45 دقيقة. أنا بعمل الحركة دي بالعصيان الشيش عشان أنا عايزة الكيكة بتاعتي تبقى مسطحة، مش عايزاها تبقى منتفخة من النص. بعد ما الكيكة طلعت لازم أسيبها تبرد كويس قبل ما أضيف لها التشريبة. التشريبة عبارة عن إيه؟ عبارة عن نص شوطين قهوة اسبريسو، وضفنا لها نص كوباية مية، يعني هي عبارة عن كوباية قهوة ومعلقة صغيرة سكر. عاوزة تحطي سكر حط، مش عايزة ما تحطيش. ممكن نستبدله بنسكافيه سريع الذوبان، او لو انت مش عايزة تشربي الاولاد القهوة تقدري تحطي حليب، كوباية حليب. بس الكيكه بتاعتي شايفين عشان هي هشه جدا امتصت كل السوائل بسرعه. بعد كده انا عندي بقى الكريمه بتاعتي عباره عن كريم كامل وقشطه وكريمه لباني، كريم شانتيه، تقدري تستخدمي كريمه لباني وفانيليا. انا عندي باكوين كريم كامل، انا هستخدم باكو واحد. طبعا انا مش هعمل على الطريقه اللي موجوده في كرتونه او العبوه بتاعت الكريم كامل، لان دي هستخدمه بطريقه مختلفه. هحط كل المكونات مع بعض وهضربهم كويس قوي. انا حسيت القوام الكريمه دي تقيل شويه لانها تحط في التلاجة فهتتقل شويه، فانا يعني خففتها بشويه حليب لغايه ما يدينا القوام ده. بعد كده ما الكيكه بردت تماما هضيف لها الخليط الكريمه، هفرده كويس واحطه في التلاجة لغايه ما يتماسك. عبوة الكريم كامل جاي معاها كامل زي اللي انتوا شايفينه ده. هنقطع كده حاجة بسيطة صغيرة اقدر ازين بيه بسهولة. نقدر ما نستخدمهوش، نستخدم الكيك كده جميل جدا. نقدر نحط رشة كاكاو، نقدر نحط رشة قهوة، حاجة كده في منتهى الجمال يا جماعة. يعني طعم ولا أروع من كده. لو عجبك الكيكة وشكلها وريحتها ووصلت لك من الشاشة، جاوبيها وقولي رأيك في الكومنتات. ما تنسيش تعملي اللايك وتشاركي مع أصحابك وسيبيلي فولو عشان يوصلك كل جديد لذيذ زي ده. بقول لكم بالهنا والشفا، والسلام عليكم.